छटेगी जुल्मत शब और सूरज जगमगाएगा, छटेगी जुल्मत शब और सूरज जगमगाएगा। इसी शेर के साथ मैं अगले तालिब इल्म दर्जा मुतवस्ता के वाजिदुर रहमान को तिलावत कलाम पाक के लिए मदऊ करता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع